ما قلتش من الصبح حاجة. مش قادر مش قادر مش قادر يا عم مش قادر. ايه ده جايب اهو. هتروح اهو. هتروح. مش قادر. بطني وجعاني مش قادر. تبقى كويس ما تخافش. تبقى كويس. ابلع يا نور. الشيف. ماشي هتبقى كويس دلوقتي. تبقى كويس دلوقتي. عامل ايه دلوقتي بروك؟ بروك كده اتحسنت؟ مش قادر. الحباية واقفة هنا. هي واقفة هنا؟ هتروح ضغط يا نور تبقى عارف. هتروح يا حبيب قلبي. انت منين وابوك وامك فين؟ من الجلاء. ابوك وامك متوفين يا عم. ربنا يرحمه. ربنا يرحمه. لا يا عم مش عايز فلوس. قوم يا حبيبي هات لك برشام ولا هات لك اي حاجه. مش عايز والله والله العظيم ما عايز يا عم ومش قادر مش قادر. قوم معلش معلش مش قادر يا عم والله. قوم يا نور معلش قوم يا حبيبي. شكرا يا عم. كويس. تعالى يا نور تعالى. بص يا رجاله قسما بالله هي دي شامل الشعب المصري. حبيبي قلبي بص عايز اصوركم بحاجه بس كل ده بنصور وكل دي كانت تجربه اجتماعيه وده نور معانا الفريق اللي عملوا بطن مش وجعه على حاجه والكاميرا في العربيه. احلى رجاله قسما بالله هي دي شامل الشعب المصري يا جماعه والله. كنا عليه والله كنا هنوديه مستشفى. المستشفى يا عم. اي حد في مكاننا يعمل كده. حبيب قلبي يا رجاله والله. اسمك كريم ايه بقى؟ حبيبي رجب. من الصعيد صح؟ شامل اهل الصعيد. حبيبي